بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. إذا حصة اليوم غادي تكون على لي برونوم كومبليمون دوبجي، يعني لي برونوم ديريكت اي انديريكت، سي او دي سي او اي، كيف العادة بالدارجة. إذا نبداو بلي برونوم كومبليمون ديريكت أولا لي برونوم سي او دي، يعني الأسماء بجوجهم يعني نفس المعنى، عندهم العديد من الأسماء. نبداو بلا ديفينيسيون التعريف. لو برونوم كومبليمون ديريكت أو لا برونوم سي او دي s'utilise pour ne pas répéter un nom complément. هاد برونوم سي او دي كنديروه باش ما نعاودوش، باش نحيدو داك التكرار ديال لو نون كومبليمون. باغ اكزومبل الا كان عندنا واحد البرونوم، الا كان عندنا واحد في لافراز واحد سي او دي كومبليمون دوبجي ديريكت، في لافراز الثانيه ما كنعاودوش داك سي او دي، كنستعملو برونوم سي او دي باش نحيدو داك التكرار. on le place habituellement devant le verbe. كنحطوه اعتياديا أو أغلبية قدام الفعل، قدام لو فيرب. Le pronom direct remplace un nom de chose ou de personne. هاد لو pronom direct كيعوض لنا الاسم ديال شي حوايج، أشياء أولا ديال أشخاص، لي بيرسون. Il répond à la question qui ou quoi. كيجاوب على هاد الأسئلة ديال كي اللي كنديروها بالنسبة للأشخاص، أولا كوا بالنسبة لشي حاجة اللي ماشي أشخاص، يعني ماشي إنسان. باغ اكزومبل جو فوا لو شا، أرى القط، كنشوف داك القط. جو لو فوا، كنشوفو، شكون هو؟ القط. إذن هاد لو شا هذا هو كومبليمون دوبجي ديريكت، عوضناه في لافراز الثانية برونوم سي او دي باش ما نعاودوش نديرو داك التكرار. إذن لو برونوم ديريكت هما مه، ته، له، لا، نوفو، إلي. هادو هما لي برونوم لي عندنا. ولكن هاد مه، ته، له، لا devient M apostrophe et T apostrophe et L apostrophe devant une voyelle ou un H. يعني إلا كان عندنا مثلا قدام هاد لو برونوم بادي لنا ديك الكلمة بواحد لا فويال أو لا اش، يعني كنديرو ال apostrophe أو لا ام apostrophe إلى آخره. باغ اكزومبل il aime، تحبه. هاهي ام لو فيرب ايمي بادي عندنا بلا فويال ان، إذن مدرناش ال لو ام كنديرو ال لام، كنحيدو داك او باش ما يتلقاوش عندنا دو فويال. attention avec les verbes aimer et connaître. انتبهوا لهاد القضية بزاف. avec aimer et les autres verbes de goût adorer détester apprécier admirer désirer et préférer، يعني ملي كيكون عندنا هاد الأفعال les pronoms complets directs renvoient de préférence à des personnes. يعني هاد البرونوم كيعود من الأفضل للأشخاص، يعني كنديروهم غير للأشخاص، ما كنديروهمش لأي حاجة. باغ اكزومبل تي ام جولي، واش كتبغي جولي؟ وي جو ليم، نعم كنبغيها، وي كنبغيها. كما كتلاحظوا هي ال ابوستروف راه عوضات لنا هاد جولي. جولي راه عندنا هو السي او دي كومبليمون دوبجي ديريكت، عوضناه ب ال ابوستروف، هذا هو برونوم سي او دي. باغ اكزومبل تي ام لو فروماج، واش كتبغي الفروماج؟ وي جيم سا. الا لاحظتوا هنا راه ما درناش وي جو ليم، ما عوضناش هاد لو فروماج عندنا هو السي او دي، ما عوضناش هنا ببرونوم، لاقاش ما كنديروش فهادشي، ما كنعوضوهمش بلي برونوم. لي برونوم كنعوضو بهم غير الاشخاص، لي بيرسون. تي ام لو فروماج، واش كتبغي الفروماج؟ وي جيم سا، كنبغيه. راه ما عوضناش هاد المره. باغ اكزومبل ال ادور سا مير، كيبغي الام ديالو، عوضناها هاد سا مير عندنا هذا هو السي او دي، عوضناه ب ال ابوستروف، عوضناه بلو برونوم ال ادور، كيبغيها. كما كتلاحظوا هنا عوضناه. ولكن الا كانت شي حاجه اخرى مثلا ال ادور لي ماتيماتيك، يعني كيبغي الرياضيات، ال ادور سا، ما عوضناش لي ماتيماتيك بواحد لو برونوم، ولكن درنا غير سا، لاقاش لي ماتيماتيك راه ماشي بيرسون.
داكشي علاش ما عوضناش بإلا بلو برونون. ان اوتر اكزومبل، جولي جو لا كوني. هذا في لو فيرب كونيتر. كونيتر زعما كتعرف شي واحد. جولي جو لا كوني، جولي كنعرفها. فوز ايمي لو لي، واش كتبغيو الحليب؟ وي جيم سا. ما عوضناش لو لي، لو لي راه عندنا هو سي او دي، ولكن ما عوضناش هاد المره ببرونون. هادشي كنديروه غير في لي فيرب ديال ايمي و اي كونيتر. ايمي و هاد لي فيرب دو غو و دو سونس الى اخره. avec le verbe connaître pour les villes, les pays, les régions, continents. يعني في الأفعال ديال connaître والمدن والدول والمناطق، أولا الجهات يكونتينو القارات. on n'utilise pas de pronom، ما كنستعملوش هاد الضمائر. تي كوني سون بير، واش كتعرف الأب ديالو؟ وي جو لو كوني، كنعرفو. هاد سون بير عوضناه بلوه. هاد سون بير عندنا هنا هو سي او دي، وهنا عوضناه بلو برونون سي او دي، باش ما نعاودوش داك وي جو كوني سون تي كوني سون بير، وي جو كوني سون بير، باش ما نعاودوش سون بير جوج مرات. عوضنا داك سون بير بلوه. ان اوتر اكزومبل، تي كوني ليطالي؟ واش كتعرف ايطاليا؟ وي جو كوني. ما قلناش جو لو كوني اولا جو لا كوني. ما كنديروش بالنسبه للدول وداكشي، ما كنديروش ما كنعوضوهمش بلي برونون. هادشي غير في لي فيرب ديال كونيتر، ايمي الى اخره. فو كونيسي لو لي دو صويا؟ الصويا هو الحليب ديال الصوجا، هو الصوجا. واش كتعرفو الحليب ديال الصوجا؟ وي جو كوني، نعم اعرفه. بلاس دون لا فراز، اذا المكانه ديالهم في الجمل. لو برونوم سو بلاس افون لو فيرب. هاد لو برونوم، هاد الضمير ديال سي او دي ولا سي او اي كيتحط قدام الفعل. بار اكزومبل، جو لي في، راني شتو. كما كتلاحظوا هو راه حطينا قدام لو فيرب. يعني داك برونوم سي او دي كما شفنا في الدرس ديال درس اخر ديال برونوم سي او ديال برونوم ديال كومبليمون دوبجي ديريكت. يعني هذاك لو كومبليمون كيتوضع مباشره من بعد الفعل، ولكن لي برونوم العكس ديالهم. لي برونوم كيتوضعوا قبل لو فيرب. لو كومبليمون دوبجي ديريكت يعني ديريكت كيتوضعوا من بعد الفعل ابخي لو فيرب، ولكن لي برونوم افون لو فيرب. جو لي في، شفتوه، رأيته. وي جو لو كوني، نعم أعرفه. كما كتلاحظوا هما لي برونوم درنا قبل لو فيرب. إذا الحالة الثانية ديال لا نيغاسيون ديال النفي. لا نيغاسيون سو بلاس افون لو برونوم اي ابخي لو فيرب. لا نيغاسيون كتحط قبل لو برونوم اي ابخي لو فيرب، من بعد لو فيرب، من بعد الفعل. او طون سامبل، هادشي في لو طون سامبل، في الأفعال البسيطة، في الأزمنة البسيطة. je ne le regarde pas، أنا لا أراه. كما كتلاحظوا هو لو برونوم راه موضوع قبل لو فيرب، و لا نيغاسيون نو درناها قبل لو برونوم اي لو فيرب، اي با درناها من بعد لو فيرب. ليكزومبل الثاني، نو لي كونيسون با، ما كنعرفوهمش. لي كما كتلاحظوا البرونوم درناه قبل لو فيرب، وهاد نو درناه قبل لو برونوم اي لو فيرب، و با درناها من بعد لو فيرب. je ne le vois pas، ما كنشوفهمش. je ne les aime pas، ما كنبغيهمش. كما كتلاحظوا ديما لو برونوم ديما قبل لو فيرب، و لا نيغاسيون درنا قبل لو برونوم ومن بعد لو فيرب. avant le pronom après l'auxiliaire. يعني ملي كيكون عندنا لو طون كومبوزي او طون كومبوزي الأفعال المركبة في الأزمنة المركبة. كما كتلاحظوا ها هي لو برونوم درناه قبل لوكسيليير، هذا هو لوكسيليير افوار عندنا. ها هو لو برونوم درناه قبل لوكسيليير، و نو با درناه من بين قبل لو برونوم لوكسيليير ومن بعد لوكسيليير. يعني ما درناش بحال لي طون سامبل، ما درناش من بعد لو فيرب، درناه جايبين لو برونوم لوكسيليير. je ne t'ai pas regardé، ما شفتكش، لم أراك. nous ne l'avons pas rencontré، ما تلاقيناش.
كما كتلاحظوا هيا نو درنا قبل لو برونون اي لوكسيليير اي با درناه من بعد لو برونون اي لوكسيليير، يعني ما درناهش من بعد لو فيرب. لانديكاسيون هي هاد نو با نو بلي الى اخره نو جامي هو اللي درتهم بالخضر، و لو برونون سي او دي درتو بالروج الاحمر. اذا ندوزو لي برونون كومبليمون انديريكت او لي برونون سي او اي. المحور الثاني نبداو بلا ديفينيسيون التعريف. ان برونون بيرسونيل سي او اي est un pronom personnel qui remplace un COI. هاد لو برونون سي او اي كيعوض لنا داك لو برونون، كيعوض لنا سي او اي الكومبليمون دوبجي انديريكت. اذا هاد البرونون سي او اي كنعوضو به الكومبليمون دوبجي انديريكت. il se place avant le verbe et remplace généralement un groupe de mots introduit par une préposition. il se place avant le verbe كيتحط قبل لو verbe et remplace généralement un groupe de mots introduit par une préposition. كيعوض لنا واحد المجموعة ديال الاسمية اللي كتكون مسبوقة بلا préposition a، ماشي بالضرورة a ولكن اي préposition. elle répond à la question، كيجاوب على هاد الأسئلة à qui à quoi de qui de quoi إلى آخره. exemple j'ai parlé à mon père، راه هضرت مع الأب ديالي. je lui ai parlé. كما كتلاحظوا ها هو لو برونون سي او اي درناه قبل لوكسيليير، يعني قبل لو فيرب. à mon père هذا هو سي او اي. لأن في هاد الفراس الثانية عوضنا à mon père عوضنا سي او اي بواحد لو برونون سي او اي هو هاد لوي، هذا برونون سي او اي. هنا في هاد الفراس à mon père هو سي او اي. j'ai parlé à qui كنطرح لا كيسيون باش نلقى سي او اي. j'ai parlé à qui j'ai parlé à qui مع من هدرت. j'ai parlé à mon père à mon père إذن هو سي او اي. لا ريبونس ديال هاد اكي هي à mon père، إذن à mon père هي سي او اي. إذن لوي est un pronom personnel سي او اي. هاد لوي هو اللي عوضنا به هاد à mon père est un pronom personnel سي او اي qui remplace le سي او اي à mon père. إذن هاد لوي هو اللي عوضنا به à mon père. à mon père هو سي او اي، ولوي هو برونوم سي او اي درناه باش نحيدو داك التكرار ديال كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا لو برونوم انديريكت اي هاد الضمائر الغير مباشرة هما me, ce, lui, nous, vous et leur. quand le verbe commence par une voyelle ou un h، يعني الفعل ملي كيبدا لنا داك لو فيرب اللي كيكون من بعد لو برونوم الا كان بادي بشي فويل او لا اش، لو برونوم me te devient ام apostrophe et t apostrophe، يعني كيتحولوا كنحيدو داك دو فويل باش ما تجيش دو فويل متابعة. vous m'écrivez trop souvent كتكتبوا ليا بزاف. كما كتلاحظوا لو فيرب écrire بدلنا بفويل او. اذا ما درناش me vous me écrivez، درنا vous m'écrivez، حيدنا او الثاني ودرنا ام apostrophe. ليكزامبل الثاني elle t'écrit tous les jours، كيكتب لك كل يوم يعني دائما. كما كتلاحظوا ما درناش te écrit درنا تي apostrophe. attention انتبهوا لهاد القضية. contrairement au pronom des verbes pronominaux، يعني العكس ديال الافعال ديال لي pronominaux، لي فيرب pronominaux هما اللي كتلقاهم بادين بهاداك سو لافي سو مارشي الى اخره سو باتر، هادوك اللي بادين بسو. le pronom COI doit être différent du sujet. هاد البرونوم COI خاصو يكون مخالف على لو سوجي، راه ماشي هو لو سوجي. هذا لو برونوم COI هذا راه مفعول به كما كنقولوا باللغة العربية، يعني الكومبليمون هذا المتمم ديال الفعل، ماشي لو سوجي. لو سوجي راه هو الفعل. إذن راه كاين اختلاف كبير. Pierre et moi، Pierre وأنا nous nous parlons souvent au téléphone. nous nous parlons هذا لو فيرب se parler. كما كتلاحظوا نونو هذا راه معاودة، هذا راه لو فيرب se parler. إذا راه فيرب برونومينال، يعني أنا وياه هضرنا بزاف التليفون. نو برونوم ريسيبروك، يعني
كيما كطلعتو هادي راه لو سوجي بجوجهم هادو نونو راه لو سوجي. إلا جينا ليكزومبل الثاني il ne parle pas la fenêtre. il ne parle هاد il هو السوجي. نو هاد راه برونوم سي او اي. كيما كطلعتو راه نو برونوم سي او اي. هاد راه فحال قلتي نديرو il parle la fenêtre parle la fenêtre انو يعني كيتحدث معنا من النافذة. انو يعني كيهضر معنا من النافذة. هاد نو راه هو السوجي ديال هاد لو فيرب بجوجهم. هاد نو هذا هو السوجي ديال لو فيرب، ولكن هنا هاد نو راه ماشي السوجي. السوجي ديال لو فيرب هي il. هاد نو راه هو السي او اي كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا كنظن واضح خاصكم تفرقوا بين هاد جوج لي فيرب برونومينو و لي برونوم سي او اي. واخا بجوجهم فيهم نونو غير هنا هذا هو السوجي ديال هاد لو فيرب، ولكن هنا في ليكزومبل الثاني هاد لو فيرب السوجي ديالو هو هاد il. هاد نو راه هو سي او اي. إذا قالك لي برونوم سي او اي remplacent uniquement des personnes. هاد لي برونوم سي او اي كيعوضو فقط الاشخاص، يعني ميمكنش نعوضو بها لي زوبجي ولا شي حاجة اخرى، يعني كنديرو بها غير الاشخاص. Les verbes concernés par ce pronom sont essentiellement des verbes de communication. يعني هاد الافعال يعني كتخص بالخصوص الافعال ديال التواصل. لي فيرب دو كومونيكاسيون باغ اكزومبل بارلي بارلي يعني كيهضر مع شي واحد، تيليفوني كيتصل بشي واحد، يكريغ كيكتب لشي واحد، ريبوندر كيجاوب شي واحد، انفويي كتصيفط لشي واحد، دوموندي كطلب لشي واحد، امبرانتي كتسلف من شي واحد، كتسلف نتا اللي خاصك فلوس ولا خاصك شي حاجه طلب شيها من داك الشخص. بريتي يعني انت كتسلفو، انت عندك فلوس كتعطيهم لشي واحد. روندر كترد اولا روندر فيسيت يعني كنزورو. بريزونتي كنقدموه. دير كنقولو. اوفخير كنهديو. سوغير كنضحكو كنبتسمو. سويتي كنتمناو ايتترا. يعني كاين مجموعة ديال الافعال ديال الكومونيكاسيون. اذا هاد لو برونوم سي او اي كيعوض فقط لي بيرسون، يعني كنعوضو بها غير الاشخاص بوحدهم، يعني ما كنعوضوش بها لي زوبجي وداك الشيء الاخر. certains verbes sont suivis d'un pronom tonique. يعني بعض الافعال كيكونوا متبوعين بلي برونوم تونيك. لي برونوم تونيك هي هاد موا، طوا، وي، ال، نو، فو، اي، ال الى اخره. بار اكزومبل هاد لي فيرب بحال بونسي سانتيريسي. بونسي يعني كنفكر في شي واحد، سانتيريسي كنهتم بشي واحد. كما كتلاحظوا هادو دي فيرب برونومينو. هاد اللي كتلقاو عندهم اس في الاول راه دي فيرب برونومينو. سانتيريسي اتر اوبوزي يعني كنكون كنعارض شي واحد. فير اتونسيون كنتابع لشي واحد مثلا. ساسوسيي يعني كنتشارك مع شي واحد. تونيغ كنشد شي واحد ولا كنشد اليد ديال شي واحد مثلا. اكزومبل المثال جو بونس ا مون فخير كنفكر في الاخ ديالي. جو بونس ا لوي كنفكر فيه. ا مون فخير عوضتو ب لوي باش ما نعاودوش ا مون فخير المره الثانيه. il pense à moi كيفكر فيا. هاد امو شكون هو؟ هاد امو فخير. اذا هادو هما لي برونوم طونيك كيجيو من بعد هاد لي فيرب اللي قلنا. اذا ندوزو سا بلاص دون لافخاز المكانه ديالها في الجمله. افيك ان طون سامبل الا كان عندنا واحد الزمن بسيط بحال بار اكزومبل لو بريزون لو فيتور سامبل امبارفي يعني ما كيكونش مركب داك الزمن، يعني كيكون زمن بسيط. لو برونوم سي او اي سو بلاس دوفون لو فيرب. هاد لو برونوم سي او اي كيكون قبل لو فيرب، قبل الفعل. لا نيغاسيون اولا النفي سو بلاس افون لو برونوم اي ابري لو فيرب كتوضع قبل لو برونوم، قبل داك الضمير ابري لو فيرب يعني من بعد لو فيرب. بار اكزومبل جو نو لوي بارل با. كما كتلاحظوا هنا هي لوي هذا هو برونوم سي او اي حطيناه قبل لو فيرب، لو فيرب بارلي. كما كتلاحظوا هنا راه مصرف لو فيرب في لو طون سامبل يعني الزمن بسيط. هنا في لو بريزون دو لانديكاتيف، هنا في لو بريزون. اذا هذا راه ماشي مركب، ماشي كومبوزي. اذا كما كتلاحظوا كنحطوا داك لو برونوم قبل لو فيرب، ولا نيغاسيون قبل لو برونوم لو فيرب، و با كنحطوها من بعد لو فيرب. لا نيغاسيون هي دي بالخضر.
لا نيغاسيون هي هذاك النفي، أدوات النفي، نو با، نو جامي إلى آخره. الإكزامبل الثاني: جو نو لوغ سوري با، ما ضحكتش ليهم. نو كيما كتلاحظوا هي حطيناها قبل لو برونون من بعد لو فيرب، و لو برونون ديما كيكون قبل لو فيرب. إكزامبل آخر: il parle à كريم، يعني كيهضروا مع كريم، يتحدثون إلى كريم. وي il lui parle، نعم كيهضروا معاه. كيما كتلاحظوا هي لوي عوضنا بها كريم باش نحيدو ديك لا ريبيتيسيون ديال سي او اي. كريم، إذا هذه هي سي او اي، هذه هي لا بريبوزيسيون لا بريبوزيسيون هما دوك حروف الجر. نو il ne lui parle pas، لا مكيهضروش معاه. هي لا نيغاسيون درناها قبل لو برونون ومن بعد لو فيرب. autant avec un temps composé إلا كان عندنا شي زمان مركب، par exemple passé composé presque parfait etc. le pronom COI هاد الضمير ديال الكومبليمون دوبجي انديريكت سو بلاس devant l'auxiliaire، يعني كتوضع قبل l'auxiliaire. par exemple ils ont écrit à leurs amis، يعني كتبوا الأصدقاء ديالهم. oui ils leur ont écrit، نعم كتبوا ليهم. كما كتلاحظوا لوغ حطينا قبل لوكسيلير افواغ، هذا لوكسيلير افواغ. ils ont écrit، يكتبوا الأصدقاء ديالهم. لوغ زامي، الأصدقاء ديالهم عوضناها بلوغ. في لا نيغاسيون كما كتلاحظوا لوغ ديما هاد لو برونوم سي او كيتوضع قبل لوكسيلير، و لا نيغاسيون كتوضع قبل لو برونوم لوكسيلير، و با كنوضعوها قبل من بعد لوكسيلير، ماشي ها هو لو فيرب. لو فيرب écrire، يعني لو فيرب كيكون هو آخر حاجة، إذا كنحطوها بيناتهم. إذا avec deux verbes aller plus l'infinitif، ملي كيكون عندنا جوج ديال الأفعال aller plus l'infinitif أولا vouloir plus l'infinitif أولا pouvoir plus infinitif، le pronom COI se place devant l'infinitif. هاد البرونوم COI كيتوضع قبل l'infinitif. par exemple tu vas téléphoner à ta mère، غادي تتصل بالأم ديالك. oui je vais lui téléphoner، غادي نتصل بها. كما كتلاحظوا هاد à ta mère هذا هو سي او اي، كومبليمون دوبجي انديريكت عوضناه بلوي باش ما نعاودوش، باش نحيدو داك التكرار. à ta mère عوضناه بلوي. كما كتلاحظوا هي لوي توضعات قبل لانفينيتيف ومن بعد داك لو فيرب ديال الي، يعني توضعات بيناتهم بجوج وسطهم. ليكزامبل الثاني ديال لا نيغاسيون: جو نو في با لوي تيليفوني. كما كتلاحظوا لوي كيف ديما توضعات قبل لانفينيتيف ومن بعد لو فيرب الي. لا نيغاسيون هاد المرة توضعات قبل لو فيرب الي ومن بعد لو فيرب الي، ما توضعاتش من بعد لو برونون. يعني هاد المرة ملي كيكون عندنا دو فيرب راه مختلف على الحالات الأخرين. إذا نشوفوا ليكزامبل الثاني: tu veux offrir un cadeau à ta fille، بغيتي تهدي واحد الكادو للابنة ديالك. كما كتلاحظوا لوي توضعات قبل الانفينيتيف ومن بعد لو فيرب فولوار، هذا لو فيرب فولوار أراد أو يريد. هنا أريد جو فو لوي اوفخيغ ان كادو، بغيت نهدي ليها واحد الكادو. في لا نيغاسيون ليكزومبل الثاني ديال لا نيغاسيون: نو جو نو با لوي اوفخيغ ان كادو، لا راه ما بغيتش نهدي ليها الكادو. كما كتلاحظوا لوي توضعات بين لو فيرب فولوار لي دوزيام فيرب ا لانفينيتيف اوفخيغ نهدي. نو با نو توضعات قبل لو فيرب فولوار ومن بعد لو فيرب لو فيرب فولوار النصف وقبل لو برونوم اي لو فيرب ا لانفينيتيف. إذا هاد لو كاد افيك دو فيرب، يعني هادي راه حالة مختلفة على الحالات الأخرين اللي شفنا. ندوزو افيك لامبيراتيف، يعني في الأمر: je peux expliquer la leçon à Paul. واش نقدر نشرح الدرس لبول. داكوغ explique lui la leçon، نعم اشرح ليه الدرس. كما كتلاحظوا
في هاد لامبيراتيف هو الامر. كما كتلاحظوا هذا هو البرونوم سي او اي، عوضنا به ابول باش نحيدو داك التكرار، ولكن هاد المره درناه من بعد لو فيرب الامبيراتيف. في لا نيغاسيون شوفوا كيفاش غادي تولي في لا نيغاسيون. نو نو لوي اكسبليك با لا لوسون، لا ما شرحش ليه الدرس. لوي حطيناه قبل لو فيرب هاد المره، و نو حطيناه قبل لو برونوم، و با من بعد لو فيرب. اذا كما كتلاحظوا في لا فورم ديال الامبيراتيف، يعني العكس ديال الاخرين. على فورم افيرماتيف، في لا فورم افيرماتيف هي العاديه ما فيهاش لا نيجاتيف. على فورم افيرماتيف لو برونوم سي او اي سو بلاس ابري لو فيرب. هاد لو برونوم سي او اي كيتوضع من بعد لو فيرب. كما كتلاحظوا راه حطينا من بعد لو فيرب. على فورم نيجاتيف، في لا فورم اللي فيها النفي، لو برونوم سي او اي سو بلاس افون لو فيرب. يعني هاد لو برونوم سي او اي كيتوضع قبل لو فيرب. وكما كتلاحظوا في لا نيغاسيون نو توضعت قبل لو برونوم اي لو فيرب، با من بعد لو برونوم اي لو فيرب. اذا باقي لنا الدرس ديال او ان. لو برونوم او ان نديروه في فيديو اخر ان شاء الله. المهم نعطيكم غير واحد اللمحه صغيره. لو برونوم او ان رومبلاس ان كومبليمون دوبجي انديريكت. هاد او ان كيعوضنا واحد لو كومبليمون دوبجي انديريكت سي او اي بريسيدي اللي كيكون مسبوق دو الى اخر دي ابوستروف دي دو لا. اذا هاد او اي هادو هما الاستعمالات اللي كنديروهم. غادي نديرو فيديو اخر ان شاء الله ديال هاد او ان و ايغريك. وبالنسبه لايغريك رومبلاس ان جروب كومبليمون دوبجي انديريكت، كتعوضنا واحد المجموعه ديال لو كومبليمون دوبجي انديريكت و دو ليو اولا ديال المكان اللي ايتيليزي بور بارلي دو شوز فاليز باسبور مثلا. يعني كتستعمل باش نهضروا على شي اشياء بحال لا فاليز الباسبور الى اخره. اذا غادي نديرو دروس اخرى على هاد او ان و ايغريك. اذا حتى لهنا كيكون سهل الدرس. وبالنسبه للتمارين غادي تلقاو رابط التمارين في خانة الوصف اسفل الفيديو. الى عندكم شي تساؤل او اي حاجه حطوه في تعليق وغادي نجاوب كل شيء ان شاء الله. وحظ موفق للجميع. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.